قصير زي ما اتقال عليه فعلا يعني. وربنا يا رب يكرمه ويجعله في ميزان حسناته. وان شاء الله الحمد لله يعني بدعي للناس كلها اللي حالتهم يمكن ما فيش حالة زيي، بس ممكن يكون في برضه، ولو كده يجوا للدكتور ابراهيم وان شاء الله يتحسنوا. وانا دلوقتي في احسن حالة وفي صحة ممتازة جدا يعني الحمد لله. وبشكر ربنا واشكره واحمد فضله ان هو فعلا ربنا كرمني بان انا جيت للدكتور ابراهيم فعلا مركز دار الجمال، اللي فعلا كل الناس فيه خدمة ممتازة وناس صراحة مفيش بعد كده في الذوق والاخلاق والاحترام. فعلا الناس يعني والله ربنا اللي عالم احنا حبيناهم قد ايه. دكتور ابراهيم راجل انسان يعني راجل جميل، والحمد لله ان ربنا وفقه وربنا كرمني بيه ان اعمل طبعا. بالنسبه للعمليه كان وضعي كويس خالص، ودكتور ابراهيم عمل لي تخدير موضعي الحمد لله. كانت حالتي كويسه جدا، وبعد ما دخت عند دكاتره كتير يعني كانوا مصعبين لي الموضوع قوي قوي قوي، لدرجه ان انا بقالي 10 سنين كنت متخوفه جدا من العمليه. والحمد لله ربنا كرمني وبشكر ربنا الحمد لله. طبعا عايزه اوريكم بقى ان كميه الدهون قد ايه اللي خرجوها مني في العمليات بطني. وهي يعني ما كنتش متخيله ان هتطلع بالمنظر ده بصراحه. يعني ده كفاءه ومهاره من الدكتور البارع الممتاز دكتور ابراهيم كامل، ربنا يكرمه يا رب. وادي الدهون والحمد لله بطني بقت يعني يمكن مفيش خالص خالص. طبعا اختي الكبيره حبيبتي هي اللي فرحانه قوي قوي قوي، وكل العيله بصراحه، وعايزين نعمل برواز شكر وتقدير. احنا مهما نقول ومهما مش هنقدر نكافئه بصراحه. لا فعلا يعني. لا اختي اللي كانت مرافقاني في العمليه وهي اللي اكتر واحده حاسه بيا يعني بصراحه. لفينا عند دكاتره كتير احنا وهي واللي يقول لنا ليزر واللي يقول لنا شفط واللي يقول لنا تنعمل على 4 مراحل و3 مراحل. فحاجه يعني شكرا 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 دكتور ابراهيم.